نحن هنا الآن في محمية الطيور والحيوانات في ريف البستان. أنواع مختلفة من الطيور، هذه البغبغانات والعنز يا جماله، وهذه كذلك البغبغانات. طبعا الدخول لها ب15 ريال للفرد. الله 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 عليك، الله الله. طيب هذه جميلة بهذا الشكل، يعني مثل ما تشاهدوا الآن كلها كذلك. الله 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 الله. والله هذا أنا ما أعرف اسمه، اسمه ما أدري حبيبي، يعني هذا ماني عارف اسمه.